نعرف ان مصر فيها 3 قناة سويس مش قناة سويس واحدة. قناة السويس. قناة السويس. قناة السويس. قناة السويس. نعرف ان مصر فيها 3 قناة سويس مش قناة سويس واحدة منهم مدفونة هنا تحت رجلي، والتانية هتتعمل في المكان اللي انا فيه دوت، وقناة السويس العادية اللي اكيد انت تعرفها. قناة السويس اللي احنا بنتكلم عليها النهارده هي القطر الكهربائي السريع اللي انا واقف حاليا فوق المسار بتاعه، واللي المفترض ان بعد شهور ان شاء الله من الانتهاء منه تشغيله هيمر من مكان هنا القطر اللي جاي من ورا من العين السخن ومكمل في طريقه عشان يربط البحر الاحمر بالبحر المتوسط عشان يوصل العلمين ومن بعدها مرسى مطروح، ويتم من خلاله نقل البضائع من البحر الاحمر للبحر المتوسط برضه. قناة السويس رقم 2 واللي بتوصل البحر الأحمر بالبحر المتوسط، وهي خط سمد واللي مسؤول عن نقل المواد البترولية من دول الخليج لأوروبا، واللي هو عبارة عن مواسير مدفونة تحت هنا جاية من ورايا من العين السخنة لحد ما توصل سيدي كرير في البحر المتوسط. قناة السويس الثانية موجودة تحت رجلي هنا بالظبط. عمرك سألت نفسك هو ازاي بترول الخليج بيوصل لأوروبا؟ المواد البترولية علشان توصل من قارة لقارة بيكون في طريقتين، الطريقة الأولى وهي ناقلات النفط، الطريقة الثانية وهي خطوط من الأنابيب لنقل البترول واللي منها خط سمد، واللي بيعتبر من أهم خطوط نقل البترول على مستوى العالم. ومع التطور في إنتاج النفط والغاز انتشرت خطوط أنابيب الطاقة حول العالم، إذ لا تزال الطريقة الأسرع والأرخص في نقل النفط. خط السمد تم العمل فيه سنة 77 وهو بوابة النفط الخليجي لأوروبا علشان ينقل 70% من النفط الخليجي لأوروبا. الخط بيبدأ من خليج السويس في السخنة وبيعدي النيل علشان يكمل طريقه في الصحراء ديت علشان يوصل بعد كده لسيدي كرير في اسكندرية علشان يكون بمثابة قناة سويس تانية لكن خاصة بس بنقل النفط. الخط بيقدر ينقل لحد 2.5 مليون برميل يوميا، واللي بيتكون من خطين أنابيب طول كل واحد منهم 320 كيلو. الخط بيتم إدارته من خلال شركة بتسمى سمد اتأسست سنة 74، رأس مالها 400 مليون دولار، بتمتلك نصها الشركة المصرية العامة للبترول و15% لكل من شركات كويتية وسعودية وإماراتية و5% لشركة قطرية. سمد مش بس خط لنقل البترول، كمان بيعتبر مركز لتخزين وتجارة النفط، وده لأن الشركة بتقدر تخزن 20 مليون برميل في محطة العين السخنة و20 مليون زيهم في محطة سيدي كرير. علشان كده خط سمد بيعتبر جزء من الأهمية الإقليمية والاستراتيجية لمصر في الشرق الأوسط كمركز إقليمي للطاقة. قناة السويس الثالثة وهي القطر الكهربائي السريع. الخط الاول منه اللي احنا واقفين عليه دوت، وده لان الخط دوت هيربط البحرين ببعض، البحر الاحمر بالبحر المتوسط. القطر مش بس علشان نقل الافراد، كمان علشان نقل البضائع كشريان موازي لقناه السويس، لكن بشكل مختصر اكتر واسرع طبعا. وكمان هيتم انشاء مناطق لوجستيه ومواني جافه مرتبطه بالقطر السريع. الخط اللي احنا موجودين عليه دلوقتي طوله 460 كيلو، بيبدا من العين السخنه من خلال محطه العين السخنه ديت، وبعد كده بيكمل طريقه وسط الجبال ديت واللي بيتم شقها علشان يمر من خلالها لحد ما يوصل العاصمة الإدارية، وهناك بيتم ربطه بباقي شبكة المواصلات من خلال المونوريل اللي هو كمان مرتبط بخطوط المترو، علشان بعد كده يكمل القطر السريع طريقه للتجمع أو القاهرة الجديدة من خلال محطة محمد نجيب، ويوصل من بعدها للقاهرة لكن عند محطة حلوان، ويعدي القطر السريع النيل ويوصل للجيزة من خلال محطة البدرشين، ويكمل لأطراف أكتوبر علشان يحقق الربط مع مدينة حدائق أكتوبر، ويدخل من بعدها أكتوبر عند جامعة مصر ويتقاطع هناك مع المونوريل اللي هو برضه مربوط بباقي شبكة المترو علشان يكمل من بعدها طريقه للصحراء الغربية ومحطة سفنكس اللي احنا عندها دلوقتي، واللي جنبها مطار سفنكس واللي بيعتبر بديل لمطار القاهرة لكل اللي ساكنين في غرب القاهرة، محافظات اسكندرية والبحيرة والجزء بتاع غرب القاهرة. اللي ورايا ديت واحدة من محطات القطار الكهربائي السريع اللي بيتم تنفيذها في أماكن مختلفة، ومنهم المحطة اللي ورايا ديت، واللي الإنشاءات أو الهياكل الخرسانية اللي فيها انتهت بالكامل وناقص تشطيبات والمراحل النهائيه. دي الاسوار اللي هي هتكون خارج المحطه، اما المحطه في الداخل جوه المبنى العالي اللي هناك دوت. وطبعا طول المسار بالكامل هيكون موجود سور عشان يمنع اي حركه، بالتالي القطر يقدر يمشي بالسرعه اللي هو المفروض يمشي عليها، بحيث ان القطر يقدر يمشي بسرعته كامله ما يبقاش في اي مشاكل زي اللي كانت موجوده على خطوط السكك الحديد القديمه من الناس اللي بتقطع الطريق بتاع القطر. وطبعا طالما المسار بالكامل موجود على سطح الارض مش زي المترو، فبالتالي هو بيقطع مناطق كتير
كتير جدا من اللي بيعدي عليها. الكباري واللي هتكون مهمتها هي ربط المناطق اللي هيقطعها القطر من بعضها علشان يكمل القطر السريع طريقه ويوصل من بعدها للسادات ثم العلمين ومرسى مطروح. من كام يوم مفترض انه وصل لمصر اول قطر سريع هيتم تشغيله. كمان في خطين تانيين للقطر السريع هيربطوا اكتوبر بالصعيد لحد اسوان، وخط ثالث هيربط مدن الاقصر واسوان بمدن البحر الاحمر زي الغردقه وسفاجه. مصر من فجر التاريخ وهي في اهم مكان في قلب العالم حرفيا. اتمنى يجي اليوم فعلا وتوصل للمكانه اللي تستحقها في كل المجالات، والاهم طبعا الحاله الاقتصاديه والمستوى المادي لكل فرد، وربنا يعدي الظروف الاقتصاديه والاحوال السيئه اللي طول الوقت بنعاني منها. اجيال بتسلم اجيال على امل ان بكره احلى. اتمنى بقى ان بكره ده يجي.